مش تحمي الازرق مش تحمي عم سكر علينا البيبان من داخل بالحق هاي هكاك جد جد حطينا لشكون معكم دول بنت تخيل يتحلق هيك هاو كيفاش يتحلق باب هاو الباب يتحلق هكا ويحل فيه غادي وقيل حلوها عم ربما اعتقد احتمل حيثما سمعت انت ولا وش سمعت ما سمعتكش وش سمعت ملاك تقول لي سمعت هي انت قلت لي سمعت قلت لك سمعت يعني اللي نقولوا لا تعود وانت ما قلت لكم كان الكذب والتوفيق ها هو الضوء رجع هي رجع ها هو زاد طفى هي طفى يا ودي يزي من العواده اسمع انت ما تخافش في الليل لا نخاف اما في النهار شبيه ضربت ثلاث مرات وسكت ها ويش وكل الدار مسكونة هي مسكونة مسكونة هي بيش مسكونة فهنا وانت وعمتي تليلي ليلة مسكونة بحطها فيها الناس الاخرى من غير محقرانية ما نعرفهمش يا ودي شبيكك وشبيكك ما تفهمش معناتها مسكونه معناتها فيها غوله غوله تعرف الغوله انت هاي نعرف احنا اللي تعرف الغوله هاي وين شفت شفتها مره في الكوجينه في الكوزينه لا في الكوجينه في الكوجينه هاي في الكوزينه بتاعنا هاي هاي مخيتي هاي مخيتي برا شوف برا شوف احلالي هنا هاي برا شوف خليني انا نعمل تليفون للشرطة خير شكيك خير شكيك يديك في الغي ننزل معك حاجة ننزل شوية غلة وشوية غرط ويش انت مش تطلع على مريض بر بر خليني انا باش نعمل تليفون للمركز مركز الثقافي لا لا مركز الشرطة رد بالك رد بالك يديك حاجة غضب الو عسلام اخوي مركز الشرطة نعم راهو عندنا غولة في الدار اش بيعلق زلمة قص الو عايش حنانة انا اللي كلمتك قبيلة كينا وقلت لك راهو عندنا غولة هنا في الدار غولة معنا بيقص ويش مش بيقص الحمد لله كذا ورجع عم هذه الكيدة وش هي هذه الكيدة الغولة غولة اي احليني والخويا شد غولة يا اخواني والخويا شد غولة احليني اخواني والخويا شد غولة اخواني عمي فاز شوف ما نحبش نشوف مظهرها ما نحبش نشوف خليقتها بعد عليا غولة يا حليلي غولة في دارنا عايشة معانا نحن مش لهنا الغولة ما قلت لنا قلوبها يا عم خوي ما تبسنيش كيفاش رهتها طويلة طويلة هذيك هي وشعرها كيفاش اخضر وممشوط لتين حليلي هذيك هي الغولة هذيك بيدها يا حليلي ولد خويا شاد غولة وجاي يحوس معاها اخوياني اخوياني راهي غولة زي من غولة اخوياني هاك شيفي جابت على عمك غولة ها شفتي انا على خيتي شفتي ولد خوك وش عامل فيه جاي بلاي غولة سيب عليك غولة لي وش مشبتك فيهن احليلي احليلي خوياني يا خوياني يتلاعبوا بالغولة هو قال لي جيبها ليه قلت لي ليه قلت لك جيب الغولة ما تعرفش هذيك بقديش متكلفة على عمك شريها ب4600 ني شريت غولة ب4600 اخي غولة طاحت دارها ولد في السوم ضايع
نايا وين يا غولة وين هي؟ هاي صار هذه هي غولة؟ صار مشك عليك الغولة؟ لا ربما.